السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على البلان كونطابل جينيرال ماروكان، يعني تنسميو البلان كونطابل هو هذا. داكوغ، دونك هذا هو البلان كونطابل. تري بيان. دونك اي واحد تيقرا لا جيستيون وبالنسبه للماده ديال لا كونطابيليتي جينيرال ضروري يكون عنده هذا البلان كونطابل هو باش نخدمو. داكوغ، توت لي يعني جميع لي كونطابل الناس ديال لا جيستيون ضروري يخدموا بهذا البلان كونطابل. دونك شنو هو البلان كونطابل؟ بار ديفينيسيون هو ان دوكيمون، هي وثيقه. وثيقه دونك فيه مجموعه من لي زيليمون. داكوغ، وثيقه دونك دوكيمون كي دون لا ليست دي كونت. لا ليست يعطينا واحد لا ليست ديال لي كونت اللي تنستعملوا. دونك بالنسبه لا كونطابيليتي عندنا هادو هما اللي تسموا لي كونت. هاد لي شيفر مع الانتيتولي ديالهم مع الاسم ديالهم تيتسموا دي كونت. D'accord? Des comptes, mais le بعد غادي نرجعوا لي ديتاي. utilisé par l'entreprise pour la gestion. تستعملوا l'entreprise par la gestion. D'accord? Donc بالنسبه للبلان كونطابل في المغرب عندنا دو موديل باردون ماشي موديل، دو موديل. الموديل هو كاين جوج لي بلان كونطابل. قليل اللي تعرف هذه المعلومه هذه، ولكن البلان كونطابل راه مقسم. دونك هنا الا جينا في البلان كونطابل غادي نلقاو هنايا اون فوا تتفتحوه الباج الثانيه ولا الثالثه. لاحظوا معايا هنايا اشنو مكتوب عندنا هنايا؟ مكتوب عندنا هنايا بلان كونطابل موديل نورمال. داكور، الموديل نورمال. تري بيان. وعندنا هنايا الا مشينا لباج 35 موديل نورمال، ولا 36. تلاحظوا معايا هنا في 36 باج 36 تلاحظوا معايا ولا 37 تلاحظوا معايا عندنا هنا موديل سامبليفي. شفتوها؟ موديل سامبليفي. يعني دونك عندنا دو موديل. دونك عندنا الموديل نورمال والموديل سامبليفي. غادي نشوفوا دابا لا ديستانكسيون بيناتهم. دونك بالنسبه للموديل نورمال اي ديستيني او مويان اي غروند اونتربريز، يعني الشركات المتوسطه والشركات الكبرى. باش نعرفوا الشركات المتوسطه والشركات الكبرى، دونك بالنسبه للكود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل تيميز بيناتهم بهاد الكريتير. يعني الا تجاوزوا 1 مليون ديال الدرهم، يعني المقاولات اللي تيتجاوزوا 1 مليون ديال الدرهم في لاني ان موانزا يعني تيخدموا بالموديل نورمال. وهنا الموديل سامبليفي بور لي يعني ريزومي او بلان كونطابل نورمال كي هي ديستيني او بوتيت اي مويان كوميرسون ولا مويان اونتربريز. دونك اللي عندهم لو شيفر دافير قل من 1 مليون ديال الدرهم. دونك هذا هو لي دو تيب، يعني نورمال بور لي غراند اونتربريز وبالنسبه لي مويان اونتربريز، وبالنسبه للموديل سامبليفي بور لي بوتيت اي مويان اونتربريز ولا لي بوتيت اونتربريز، يعني اللي عندهم واحد الشيفر دافير ديالهم ما تيفوتش 1 مليون دو درهم. تري بيان. دونك بالنسبه لو بلان كونطابل il se caractérise par le mode de codification, le code. Donc une fois واحد مثلا jamais قرا لا كونطابيليتي ما عرف شنو هي لا جيستيون، غادي يجي يفتح هذا البلان كونطابل ما غاديش يفهم حتى شي حاجه في هاد لي زيليمون هادو، دي كود كذا لا شي يصلاحوا اكسيتيرا. دونك ما غاديش تكون عندهم معلومات على هاد لي زيليمون هادو. دونك بالنسبه للبلان كونطابل في المغرب يعني عنده دي كوديفيكاسيون ديسيمال pour le classement des comptes, le numéro ou le code de l'intitulé, etc. دونك يعني اي اليمون في لا كونطابيليتي ملي تنهضروا مثلا على لا بنك ولا لا كاس راه عندها واحد الكود ديالها. ملي تنهضروا على اشا دو مارشوندي شرينا سلعه راه عندها الكود ديالها. ملي تنخلصوا لي فورنيسور مع من تنتعاملوا عندهم لي كود ديالهم. لي كليون ملي تيشريو عندنا سلعه عندهم لي كود ديالهم. دونك بالنسبه لا كوديفيكاسيون دونك شاك كونت كومبورت او موان 4 شيفر، يعني 4 الارقام. يعني ملي تنهضروا على كونت يعني ضروري يكون فيه 4 الارقام. مثلا ناخذوا هذا المثال هذا، اول اليمون غادي نشوفوا هو لو كابيتال سوسيال. دونك ملي تنهضروا على 1111 تستجيب حنا في لا كونطابيليتي كنعرفوا بانه كابيتال سوسيال، ما نحتاجوش نقولوا كابيتال سوسيال. يعني اوتوماتيكمون نقول لك 1111 راه هذا تنعني به الكابيتال سوسيال. اون فوا غادي نقول لك مثلا 1112 غادي نقول لك مثلا فون دو دوتاسيون كابيتال بيرسونيل 1117. دونك كل حاجه عندها كود ديالها. دونك 4 الارقام تنعني بهم ان كونت. الا كان عندنا واحد لو شيفر ان شيفر تيتسمى لو بروميير شيفر بور ايدونتيفي لا ماس تيتسمى ماس ولا كلاس. ناخذ امثله ديال لي ماس ولا كلاس.
ناخذوا هنا امثله. الا كان واحد لو شيفر تيتسمى ماس او بيان كلاس. دونك هادو هما لي كلاس عندنا. مثلا عندنا لي كلاس ا اش ان شيفر هو تيتسمى مثلا الا كان عندنا شيفر تيتسمى كلاس. دونك بالنسبه للبيلون ديالنا، بالنسبه للبلان كونطابل، عندنا مثلا بالنسبه للبيلون عندنا 5 كلاس. الكلاس الاول تيتسمى الكلاس ولا الماس كونت دو فينونسمون بيرمانون. غادي نمشيو للكلاس 1 البلان كونطابل، نمشيو للموديل سامبليفي. داكور كلاس 1. دونك هذا هو الكلاس 1. لاحظوا معايا تيتسمى كونت دو فينونسمون بيرمانون. اشنو فيه؟ فيه الكابيتال سوسيال، الكابيتال بيرسونيل، فيه لومبران. هنا في هنا لومبران auprès des établissements de crédit. عندنا الفورنيسور دي موبيليزاسيون. الا شفتوا معايا كلهم تيبداو ب 1، كلهم تيبداو بلي شيفر 1. داكور حتى لهنايا. من بعد عندنا الكلاس 2. شحال عندنا في الكلاس 2؟ بالنسبه للكلاس 2 فيها الكونت دو لاكتيف ايموبيليزي. شنو هو الكونت دو لاكتيف ايموبيليزي؟ هما دوك لي زيليمون اللي تتشري لونتربريز وتيبقاو عندنا بلوس دان نون. داكور هما هادو. دونك الا لاحظتوا معايا هنايا الكونت دو لاكتيف ايموبيليزي هو هذا تيبداو ب 2. دونك شنو عندنا فيهم؟ مثلا لي فخي دو كونستيتيسيون، لي فخي دو بوبليسيتي. داكور هنا في الكوتي الاخر غادي نلقاو مثلا الفخي دو ريشيرش ديفلوبمون، شارج ريبارتي سو بلوز اكزرسيس، الفون كوميرسيال، تيران، كونستركسيون، يعني الماتيريال باش يخدموا، الماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك، موبيليو دو بيرو، يعني توت لي زيليمون ولا tous les éléments اللي تيبقاو في لونتربريز بلوس دان نون. Très bien. عندنا الكلاس 3 كتسمى الكلاس د لاكتيف سيركيلون. سي ان اكتيف كي بوسيد لونتربريز ولكن تيبقى عندنا موان دان نون. باغ اكزومبل غادي نمشيو هنا حتى نبحثوا على الكلاس 3. دونك هنا مازال عندنا الكلاس 2. هنا الكلاس 3 كونت دو لاكتيف سيركيلون اور تريزوروري. علاش اور تريزوروري؟ هما فلوس ولكن مازال ما دخلوش لا بنك ولا لا كيس ولا لو كونت شيك بوستو. مثلا تيكون عندنا فيهم المارشانديز، ماتير بروميير، برودوي اونكور اكسيتيرا. تيكون عندنا ايغالمون لي كريونس. تيكون عندنا ايغالمون لي كريونس هنايا. لاحظوا معايا لي كريونس سيغ لي كليون. داكور الكليان تنسالوه. ايغالمون لي بيرسونيل ممكن نسالوهم الى عطاهم دي زافونس سور سالير. ايغالمون ليطا ممكن نسالوها مثلا. داكور الكونت داسوسيي الى مثلا لي زاسوسي تنسالوهم، الشركه ديال لونتربريز تنسالوهم حتى هما ممكن يكونوا تنسالوهم. داكور من بعد عندنا ما يسمى بالكونت دو باسيف سيركيلون. هما لي ديت باسيف سيركيلون يعني الكلاس 4. الكلاس 4 شكون هو اللي هنا في الكلاس 4؟ هو هذا مثلا لي فورنيسور. الناس اللي الموردين ديالنا ممكن تسالنا الدوله، ممكن تسالنا لي بيرسونيل، ممكن تسالونا لي زاسوسيي اكسيتيرا. دونك اللي تلاحظوا معايا بانهم تيبداو ب 4. وعندنا ايغالمون لو كلاس 5 هو الكونت دو تريزوروري. يعني التريزوروري هو هذا، ها هو الكلاس 5 كونت دو تريزوروري فيه لا بنك، لا كاس، لي كونت شيك بوستو اكسيتيرا. ولكن الكونت دو تريزوروري عندنا تريزوروري اكتيف وعندنا تريزوروري باسيف. دونك هنا الفلوس اللي عند الشركه وهنا الفلوس اللي تتسالى مثلا بحال لي كريدي ديسكونت. تري بيان. هاد لي كونت هادو الكلاس 1 حتى الكلاس 5 تيتسماو لي كونت دو سيتوياسيون. علاش لي كونت دو سيتوياسيون؟ هما لي كونت دو بيلون. والكونت دو بيلون تيعطونا لا سيتوياسيون ديال الباتريمون دو لونتربريز ا ان دات دوني، يعني شحال عند المقاوله واحد لا دات دوني في لا فان ديكزارسيس. دونك الوغ ابار لي كلاس également عندنا الكلاس 6 تيتسموا لي كونت لي كلاس ولا لي كونت دو جيستيون. يعني عندنا الكلاس 6 تتسمى الكونت دو شارج، والكلاس 7 تتسمى الكونت دو برودوي، وعندنا الكونت دو ريزولتا. يعني هنا تيجمع لينا الكلاس 6 تيجمع لنا توت لي شارج دو لونتربريز، وهادو تيتسمى الكونت دو جيستيون ولا الكونت دو سي بي سي كونت دو برودوي اي دو شارج. يعني هذا هو اللي تيعطينا لا فورماسيون دو ريزولتا. يعني كيفاش دابا مثلا ربحنا مثلا 100000 درهم، هاد 100000 درهم لو سي بي سي هو اللي تيعطينا لو ديتاي ديالها. دونك غادي نمشيو للكلاس 6 توجور في الموديل نورمال. داكور هنايا عندنا كلاس 5 دونك اوتوماتيكمون تعطينا الكلاس 6. دونك لاحظوا معايا هنايا. دونك هذا هو الكلاس 6 شفتوا معايا تيتسمى كونت دو شارج. فيه لي شارج ديكسبلواتاسيون مثلا لاشا دو مارشانديز، لاشا دو ماتير بروميير، لاشا دومبالاج، لاشا دي سيرفيس، اللويي، لاسيرونس، الريمينيراسيون دو بيرسونيل اكسيتيرا. يعني كلهم هادو سو سون دي شارج. داكور لي شارج. عندنا ايغالمون لي برودوي. لو برودوي تيبداو ب 7. غادي نمشيو ايغالمون ل 7 وغادي نلقاو لي برودوي. لاحظوا معايا هنايا هما هادو لي كونت دو برودوي. يعني
هادو هما المداخيل ديال الشركه بحال فوند دو مارشانديز الا كانت انتربريز تعاود دير الغوفونت ديال السلعه تشري وتعاود تبيع فوند دو بيان اي سيرفيس برودوي الا كانت انتربريز اندستريال اكسيتيرا. والكونت 8 تيتسمى الكونت دو ريزولتا. غادي نمشي ل 8. ها هو ال 8 هو الكونت دو ريزولتا. لاحظوا معايا هذا لا فورماسيون دو ريزولتا. وعندنا ايغالمون 9 تيتسمى الكونت اناليتيك و 10 تيتسموا لي كونت سبيسيو. الا سولوكم مثلا شحال عندنا من الكلاس ولا شحال عندنا من الكلاس في البلان كونطابل غتقول لي عندنا 10. شفتوها هي كلاس 0 تيتسمى كونت سبيسيو. تري بيان. دونك عندنا 10 لي كلاس ولكن في هاد لي كلاس عندهم واحد لا كوديفيكاسيون. عندهم واحد دونك دو شيفر باردون قبل قلنا انه واحد لو شيفر تيتسمى كلاس ولا ماس. دو شيفر تيتسمى ريبريك. 3 شيفر تيتسمى بوست. و كونت تيتسمى هو اللي فيه 4 لي شيفر. هنا ايغالمون الا رجعتوا للبلان كونطابل ديالكم في الورقه الاولى ولا الورقه الثانيه دونك نشوفوا لا شفتوها. دونك هنا هذا هو لو ديتاي ديالهم. شفتوا معايا دونك ان شيفر تيتسمى ماس. 2 شيفر تيتسمى ريبريك. 3 شيفر تيتسمى بوست. 4 شيفر تيتسمى كونت. و 5 شيفر تيتسمى كونت ديفيزيونيل. و 6 شيفر تيتسمى سو كونت. مثلا الا مشينا للكلاس 2 تلقاو اكتيفي موبيليزي. الغيبريك 3 دو شيفر تلقاو مثلا لي موبيليزاسيون كوربوريل هي دوك لي موبيليزاسيون ملموسين. الا خدينا 3 لي شيفر تلقاو التيران. الا خدينا 4 لي شيفر تلقاو التيران باتي. 5 لي شيفر تلقاو التيران او ماروك. وعندنا سو كونت ما عندناش بالنسبه للتيران. سو كونت يكون فيه 6 لي شيفر. نعطيكم ان سو كونت نشوف. سو كونت صعيب باش تلقاو سو كونت. غادي نمشيو نشوفوا لي شارج نبحثوا على سو كونت شي واحد فيه 6 لي شيفر. دونك هنايا غالبا تيكون عندنا سو كونت ما تيكونش عندنا هنا. شفتوا معايا يعني الماكسيموم عندنا 5 لي شيفر ما تيكونش عندنا ان سو كونت. تري بيان. دونك بالنسبه للكوديفيكاسيون بالنسبه للبلان كونطابل في المغرب لا كوديفيكاسيون عندنا 4 لو شيفر 4 في على دوزيام بوزيسيون. بالنسبه للكلاس 1 نشوفوا على دوزيام بوزيسيون نمشيو للكلاس 1 وغادي نشوفوا 4 على دوزيام بوزيسيون. كلاس 1 غادي نمشيو لهنا نبحثوا على 4 في لا دوزيام بوزيسيون. هو هذا. شفتوا معايا هو هذا. ها هو 4 في لا دوزيام بوزيسيون. اش نعني به؟ تنعني به اون ديت. داكور ديت. ها هي هذا تسمى امبران سيتادير ديت. غادي نمشيو مثلا لهنايا امبران اوبري دي ستابليسمون دو كريدي 4 في لا دوزيام بوزيسيون هنا يعني تسمى ديت. ايغالمون اش تسمى في الكلاس 2 تسمى ايغالمون ديت. نمشيو ل 2 ونبحثوا على 24 هنايا. غادي نبداو نبحثوا تلقاو 24. ها هي. شفتوا معايا حتى هذا تيتسمى كريونس. شفتيها 24 هنا بمعنى بري او بيرسونيل ولا بري او اسوسي بمعنى لونتربريز تسلفات هذوك لي بيرسونيل ديالهم عطاتهم واحد لاصوم دارجون مبلغ مالي ولكن هما خصهم يرجعوه بويسكو هنا تتسمى اون كريونس. نمشيو ل 34 تيتسمى ايغالمون كريونس. 34 غادي تسمى ايغالمون كريونس. ها هي. شفتوا معايا ها هي 34 هنايا يعني كليون. حنا تنسالو الكليان. هنايا مثلا 34 تنسالو البيرسونيل. داكور عطينا افونس. بالنسبه ل 44 غادي يكون حتى هو ديت. ها هو فورنيسور يعني تيتسمى ديت يعني تنسالو الفورنيسور. باردون تيتسنى الفورنيسور هنا ماشي تنسالو الفورنيسور. 44 دونك لو شيفر 4 على دوزيام بوزيسيون تنعني به ديت ولا كريونس. لو شيفر 8 على دوزيام بوزيسيون تيعني كونت امورتيسمون. لو شيفر 8 على troisième بوزيسيون تيعني اوتر. نمشيو مثلا 8 على troisième بوزيسيون. ها هي. شفتوها 8 على 4e بوزيسيون اوتر. ها هي اوتر ديبيتور. داكور. نشوفوا ان اوتر اكزامبل. نشوفوا 28 نشوفوا 8 نكتب هذا 8 ها هي titre de participation. ها هي 8 على 4e بوزيسيون تعني اوتر. اوتر تيتر موبيليزي. داكور. 9 على دوزيام بوزيسيون تعني به البروفيزيون. داكور تعني به بروفيزيون. 9 على 4e بوزيسيون تعني به لو كونت انفيرس. دونك هذا هو لا كوديفيكاسيون ديال البلان كونطابل.